بالنسبة مقارنة ما بين الساعة القديمة والساعة اللي الجديده، normalement الساعة القانونية اللي كانت قبل هي اللي كانت قانونيه. حاليا غير البارح واليوم normalement ولا كيبان لك الوقت اللي طبيعي، اللي خاصو هو اللي يكون. مقارنة مع ما قبل كيبان لك كاين ضغط، الاغلبية راه كيعيشوا واحد stress، واحد الضغط بالنسبة غير بسبب هذه الساعة اللي زادوا. الناس اللي كتقرا والناس اللي خدامه، الاغلبية راه ولاو عايشين واحد الضغط اللي كبير غير بسبب ديك الساعة اللي كانوا زادوا. normalement الاحسن يخليو الساعة القانونية القديمه، غير بالسميه ديالها قانونيه، راه هي القانونية من الاحسن. كوجهه نظر، من الاحسن يخليو الساعة اللي كانت قبل، راه الامور غتمشي طبيعية وعاديه. بالنسبة لهذه الساعة الجديده، كيف قلنا، بالنسبة لرمضان مزيانه، ولكن بالنسبة للدراري الصغار مع المدرسة كينوضوا الصباح بكري وفي العشية كيتعطلوا في النعاس، ما ينعسوش بكري، هما اللي كيتمحنوا. وهي اللي مزيانه، مزيانه للعموم، مزيانه للاقتصاد ديال البلاد باش كيمشي الاقتصاد ديال البلاد. اما المواطن محناه شويه، محناه شويه، ونصبروا، واش غادي نديروا؟ ما كاينش مشكل، حنا مع البلاد. هادشي اللي كاين، اللي في صالح البلاد راه لصالحنا حتى حنايا، ماشي لصالح الجميع، كلشي الجميع. موضوع ديال الساعة هي أي حاجة في هاد البلاد تا كنولفوها، عاد كتجي شي تغيير ولا شي حاجة عاوتاني. كل عام غادي، من دابا 10 سنين حنا كنهضروا في هاد الساعة، غنهضروا الساعة الجديدة، الساعة القديمة، يمتى غيحيدوا الساعة، فهمتي؟ هي ولفناها، هي ما مزياناش، ولينا بحال تماشينا مع عام كامل وانت صافي، ولينا Greenwich plus، صافي ولينا بحال قلتي ولفناها، تعودنا عليها، فهمتي؟ وبالنسبة لرمضان كيحيدوها يمكن على ود الناس اللي كيقراو، بالنسبة للدراري الصغار، فهمت؟ هذا هو السبب اللي كنظن. اما بالنسبة لتوفير الساعة ولا التوفير ديال الطاقة كيف ما كيقولوا، ما كنظن ما illogique زعما، ما عرفتش. الساعة الجديدة ملي تحيدات، يعني الانسان ولا كيفيق شوية براحته الصباح. بالنسبة للتلاميذ اللي كيقراو والناس اللي خدامين، يعني كاين واحد شوية يعني كتحس بواحد شوية الراحه، ماشي بحال الساعه، بحال مثلا الصباح ملي خدام مع 7، 6 راه باقي الليل والدراري غادي للقرا ومدرسه، يعني الساعة شوية يعني قدر بنادم شوية تشوف الناس كيقدر يرتاح شحال من حاجه. من الاحسن يرجعوا كما ديك اللي كانت شحال هادي، كانت مزيانه. كيديروا هادشي ملي كيقرب الصيف عاد باش كيديروها، كتكون بعدا شوية مناسبه. اما في الايامات العاديه، الايامات البارد يعني كيتكرفصوا الناس اللي خدامين، الناس اللي شحال من حاجه، بانه شحال من واحد كيتكرفص فيها بنادم يعني في البرد والشتا كيفيق مع 7 راه باقي الليل. وبالنسبة للتلاميذ تا هما يعني كتجي شوية صعيب. هي من الاحسن كما كان شحال هذيك، حتى كيقرب الصيف وكيديروها، كتكون يعني مناسبة يعني.